السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم معنا في قناة يويس فاميلي. اليوم حلقة جديدة ان شاء الله من ال reaction ديالنا اللي غادي يكون ان شاء الله في حلقات كثيرة. الحلقة اليوم هي الحلقة الثانية، غادي نهضروا على الافلام والمسلسلات المغربية. وكيف عارفين نتوما كاملين، افلام ومسلسلات المغربية لا بداية لا وسط لا نهاية. اختارينا لكم 12 مقطع ولا 12 لقطة غادي تعجبكم ان شاء الله، مدخلين فيها الكوميديا. خليكم معنا حتى الاخر. السيدة جاية باغا ترقي بنتها، الفقيه مسكين تخلطوا ليه النوامر. شوفوا شنو طرا من سلسلة رمانه وبرطال. اللي شافك تقول باقا دريه ما فايت فيك جواج. مع الشيطان السي الفقيه. الله ينعلو اختي، الله ينعلو اختي، الله ينعلو اختي، الله ينعلو اختي. اجي معايا، اجي. فين؟ حتى انا باغي نعرف فين فين. تحت الشجرة. ولاش؟ في الظل كتحلى الهضرة وتزيان النظرة، وتما غادي نصرعك بالبلغه باش الا كنتي مخطيه شي بلايد تفسخ. هاتولي الكلب ده. ولكن انا راه جيت على قبل الدريه، هي اللي باغاها نفوسخها. اجي بعدا نصرعك كنتي واحد الله بالدريه. بعد اذنك كده بتبص للسادة المشاهدين وقول لهم يعملوا like و subscribe للموقع. هقول لهم ايه؟ يعملوا subscribe. اللقطة الثانية هي من أشهر سلسلة دازت في المغرب، وهي سلسلة البعد الآخر. قليل يمكن يقدر يكون تفرج فيها إلا الناس القدام. غادي ناخذ لكم هذه اللقطة من سلسلة عائشة، يعني عائشة قنديشة. تفرجوا. يمي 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 خاف يا عيد. يمي يمي يمي. مالك؟ فخس الفخس على الرجالة. دقيقة وأنا واجدة. مين دول؟ عرفتي شحال كتسوى ديك la statuette؟ مصايبة غير من الذهب وعندها 500 عام. انت بتتكلم جد؟ اللقطة الثالثة واحد الفيلم كان واعر بزاف. واحد الدري صغير غادي يجي عند واحد المرأة كبيرة وغادي يقول لها أنا راجلك، على ما أظن جاي من شي زمن بعيد. المهم، المرأة ما تيقاتش أو الدري صغير راجلي أنا. المهم الفيلم هذا زوين بزاف، خديت منه واحد اللقطة ودرت عليها شوية الكوميديا. تفرجوا. انا ماشي دري حليمة، انا راجلك. مش معقول، مش معقول، يخرب بيتك، انت بتجيب الكلام ده منين؟ ويلي على راجلي وليدي، نعيد اش كتقول؟ هذا راه الحماق، هذا راه ما يتقبلهاش العقل. اش كاينه امي؟ ياك لاباس؟ بنيتي راه ما بقيت فاهمه والو. هاد الدري قال لك هو راجلي، واش هذه التسطيه ولا شنو هي؟ عظيم بيمين ابدا لكون رايح ضربك في وسط بيتك وفي وسط اهلك ومش هيهمني. الله يهديك يا ولدي، الله يهديك. انا ماشي ولدك. انا راجلك حليمة، وفوزيه راه بنتي. ويلي استغفر الله العظيم. انا غادي نوريك حليمة باش انا راجلك. يا رجل انت تثرثر كثيرا. ولا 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 استغفر الله العظيم. نظركم اش يكون قال لها؟ اللقطة الرابعة من اجرأ الافلام المغربية، العادات والتقاليد اللي كانوا شحال هادي، وهي ان الناس يتسناو برا، الراجل تيدخل على المراة خصهم يتسناو يلوحوا ليه الزيف وهذاك. المهم داكشي تنسميه العصر الجاهلي. الحمد لله بعد هادشي ما بقاش. شوفوا هاد اللقطة هادي. ما تفتحش عينين البيت يا استاذ رمضان، دي لسه قطة مغمضه. حردة. يا قلت لك ديري سرفاتيكا. بسم الله الرحمن الرحيم، وبشركم بسنة سوداء. اخوكم مزنوق وكلنا هنزنق الزنقة المنيله بنيله دي. احبس اسي، حبس الماكلة واللي عنده شي خيمة ينوض يقصدها. من راى منكم منكرا فليغيره بيده. الله اكبر. ولينا قروضه الله يضحكوا علينا. وهذيك عندك حسابها هو الاخر معنا. نوض اسيدي، نوض نوض، راه ما بقى عرس، نوض. تخيل دابا انك تكون مسخر، طلع البوطه فشي اقامه وتلقى راسك غلط في العنوان. هادشي اللي طرا في هاد اللقطة. انتم اللي طالبين البوطه؟ لا. ها؟ ياك نمره 24 هادي. هي هذه هي النمرة 24. طابق 17. هذا هو الطابق 17. هذا ال immeuble B. لا D. اللقطة السادسة، المراة ديالك اسيدي ملي كتبغي تحج ولكن ما كتلقاش الفلوس ديال الحج، وانت حتى مزلوط ما عندك ما تعطيها، وتتكشط لكم الدار باش تمشي تحج. شوفوا هاد اللقطة المضحكة. ربيعة شتك ناشطة، نشطينا معاك. معلوم نشط، ماشي راه غنمشي للحج. فين غتمشي؟ انا فرحانة وتنحس بواحد الراحة. قلبك عامر بالايمان. لا اله الا الله. وتسلفت مشيت كنجري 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 واحد l'agence خلصتها باش غنمشي للحج. ما فهمتش. ما فهمتيش غنمشي للحج؟ ما فهمتش، ديك بعتي كل شيء وانت اش عندك اصلا؟ عبد السلام. نعم. ياك انت راجلي. مع الاسف الشديد. ياك ديالي ديالك واللي ديالك ديالي. ياك اش درتي يا ربيعة؟ وليداتنا يديروا اي حاجة باش نمشي للحج. ياك قولي لي اش درتي يا ربيعة؟ بعت حوايجك وقشاوش ولادنا. انت تتكلم جد؟ لا حول ولا قوة الا بالله. امي واحد التليفون كاين فين هو؟ بعتو. ها؟ بعتو. هي راه سمعتك المرة الاولى، لكن علاش؟ غنمشي للحج على الحج فابور. هذاك التليفون راه مسلفو مع الماء. انت عالة على المجتمع، انت حسالة. ياك دابا بعتي كلشي ياك؟ انت ما كتبغيناش نتسلفوا من عند الناس الحوايج. ما تنرضاش. هاكاك. ايوا دابا عارضاي، دابا ملي بعتي كلشي راه كنا غادي نوليو نتسلفوا الحوايج ان شاء الله. ملي كتموت لك المراة وتتخلي لك شي وليد ولكن ما تقدرش تربيه، شنو هو اول حاجة تجيك في بالك؟ انك تتزوج شي بنت الناس. شكون اللي غادي يجوجك؟ باك. شوفوا هذا با شنو جاب ليه. يا دين النبي ايه الحلاوة دي؟ حمدتك يا ربي وشكرتك. 10 على 10. يا نصر اضحك انا. عمري ننسى خيرك. نخليكم tranquille، نجيب لي شي امانه ديالها ونجي. يلا بشوي عليك. واخا. خذ راحتك، مرحبا بك في دارك. يلا عاودتها كامل على قبلك وما يخصك معايا حتى خير، فلوس بحال الروز، ارتاحي. هادي راه ماشي سلوقيه. وشنو هي؟ دوبيرمان. يلا سلموا على باباكم، يلا بوسوا باباكم، بوسوا بابا، يلا. كيفاش بابا؟ حمزة والمهدي، وان شاء الله نسرين جاية في الطريق. ناري. القال معلم. المراة ملي ما تلقى اللي يخطبها ولا اللي يتزوج بها، شنو الاشاعات تخرج على راسها؟ جاي يخطبني pilote. هادي اللي معانا دابا ماشي جاي يخطبها pilote، جا عندها pilote بالطيارة ديالو. شوف واش طرا. ما كانش pilote ويجي stationner هنايا الطائرة ديالو في ال terrain ويجيب معاه الطاسيره ديالو والوفد والعائلة ديالو ويطلبوني رسميا من عند اختي محجوبة وبسطوف، لا اقبل. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك؟ يا كتبارية، دابا انا على اخر ايامي واللي تلاقى قبل ياك هانياتو. شتي اكيمو، انت اخر واحد ممكن يدخل لي انا في المخيله ديالي. ملي كتضرب انت والمراة 25 عام في الزواج، الحياة اليومية ديالكم كي كتكون؟ هاي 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 هاي، وليتي حاس بجنابك ها؟ واحمد الله على الراجل اللي قبلت عليك. ايه يا شيخ، ايه يا شيخ، ايه بقى يا شيخ؟ وكبرتي وتعوقبتي. وهاد اللقطة اللي تشوفوها دابا بعنوان الزين يحشم على زينو، خايب لا هداه الله. هذا راه ماشي الحموم، هذا راه رماد الطين باش يرطبوا لي يديا ورجليا. وها انتم نعيمه ولات وحده اخرى. ولاش بغاهم يرطبوا؟ ما عرفتي يختاروني ونكون انا عروسه الريحان. خاصني منين نتقدم باش نسلم على مولاي العدنان يكونوا يديا رطبين. انت حثالة المجتمع وطفلة الحشرة. خالتي، واش نقدر نمشي معاكم حتى انا نشوف غير من بعيد؟ اييه، والدار شكون اللي بقى حاضي؟ نكري لها عساس. وزيدون عندك ما تلبسي لق بدار مولاي العدنان. الله اكبر عليك، ايه الحلاوة دي؟ الامنية ديال اي واحد ملي تيركب في الكار ما تيكرهش انها تركب حدا شي وحده زوينة توانس معاها في الطريق. هادشي اللي طرا لهاد خونا دابا. خويا، ديك البلاصة هداك خاويه؟ اه خاويه، اجي اجي. اجا. بغيت الشرجم. مشى. الراجل من يكبر يجمع راسو شوية ويمشي يجامع بلا ما يتزوج من الاحسن. هادشي اللي طرا لهاد السيد. شكون عنده الزين؟ شكون عنده عمارة الدار، زينة النساء، شكون؟ شكون غادي يهنينا ويخلي العائلة تنعس؟ شكون غيمشي لبيتو يرتاح؟ انهم يدعون لدين جديد يحث على الفجر والرذيله والفسق.